مع الشباب. مجددا مرحبا بكم دائما من قرية الكوب 22 مدينة مراكش. تنحييكم، تنحيي كل مستمعي ومستمعات إذاعة المملكة المغربية، وتنحيي أيضا هذه المبادرات ديال الشباب فعلا اللي تعطيك فكرة على اليوم التجربة ديال الشباب المغربي في بلادنا. معنا كما شرت قبل قليل مجموعة من شباب مدينة طنجة، يونس قروق رئيس نادي الرواد لتنمية المهارات، وأيضا معنا زكريا رحالي مهندس بيئة، هو يعني داخل في إطار هذا العمل الجمعوي مع نادي الرواد ومسؤول على قسم البيئة والتنمية المستدامة. يونس بطبيعة الحال يعني تجربة فتية سنة يعني على تأسيس نادي الرواد، واستطاع يعني أنه يراكم واحد المجموعة من التجارب وتنظيم يعني واحد المجموعة من المبادرات محلية في طنجة، جهوية على مستوى طنجة تطوان الحسيمة. وهذا يعني اليوم هو الاهتمام والدور ديال الشباب في بلادنا. السي يونس، السلام عليكم. أنا اليوم جد سعيد بلقاء الإذاعة الوطنية، وكنشكركم على هذا الانيشيتيف اللي عاملين هنا في لاكوب 22. حنا في نادي الرواد كنحاولوا اول حاجه نسيبليو يعني لو ديفلوبمون ديال لي كومبيتونس، مهارات الحياه ديال الاشخاص اللي باش الشباب، خصوصا الشباب اللي كيكونوا قاده المستقبل ويقدروا يكونوا يعني فاعلين في المجتمع اولا وفي المجال البروفيسيونيل يعني المهني ديالهم. وفي هذا الاطار هذا حنايا من اول الكرياسيون ديال الكلوب ديالنا شاركنا بزاف زيفينمون يعني الكونفيرونس، وعملنا دي سيمينار، وشاركنا في الميدكوب كليما كنا في مجلس قياده ميدكوب كليما للشباب، وعملنا فوريوم منتدى يهدف لي جون يعني الشباب ديال البحراوي المتوسط كامل. وكان فكره كانت زعما مبادره ناجحه، وان شاء الله يوم الثلاثاء لو 15 ان شاء الله الاسبوع المجي هنايا في لاغورا جونيس باش يكون حفل توقيع اول شبكه للشباب متوسطين من اجل المناخ وليدرز كلوب، باش يكون بارمي 9 المنظمات العالميه الوطنيه اللي فونداتور يعني وهذه مسؤوليه عليكم يونس، يعني كشباب اليوم غادي تمثلوا المغرب يعني في منتديات عالميه، ويمكن هذه اول خطوه يعني في نحو العالميه، نحو الاحتراف. بطبيعه الحال هذه يعني تتحدد لك يعني وتتشرط عليك يعني الجوده وتجويد العمل ومهنيه في العمل. ومن هنا كان الاعتماد على اطر. اليوم معك زكريا الرحالي مهندس بيئه، وتنظن انه هذا هو الهدف اليوم، انه الاختصاصيين والخبراء في المجال هم اللي ممكن انهم يساهموا بطبيعه الحال في التنميه، ويساهموا انه يكونوا يعني سفراء ديال بلادنا وسفراء ديال المغرب. السلام عليكم، كنحييكم كنرحب بكم معنا في ستون ديالنا. دونك هذا ليفينمون هذا الكوب 22 هي تظاهرة عالمية اللي خولتنا اننا كنادي الرواد وكشباب المنطقة ديال الشمال اننا نجيو لاكوب 22 ونتعرفوا على مؤسسات وعلى جمعيات جديدة، وكذلك نكتسبوا خبرات من عدة اطراف سواء كانت وطنية او عالمية. دونك كما قلتي ان هذا اليوم هذا هو يوم تاريخي في تاريخ المغرب، وكذلك يحولنا اننا كما قلت لكم اننا نكتسبوا عده مهارات وتقنيات عند اطراف اخرى. نعم، بطبيعه الحال هي ايضا مسؤوليه زكريا، يعني انتم كشباب كمهندسين كناس عندكم تجربه، يعني من الضروري انكم تكونوا حاضرين في هذه المناسبات في هذه اللقاءات. بالتاكيد، لان التقنيات خصها تكون بارطاجيه، يعني مشاركه ما بين كل المنظمات وكل الاطراف الفاعله في هذا المجال البيئي، باش يكون لانفورماسيون دوا بارطاجي، والتقنيات كذلك يكونوا بارطاجين على جميع الاطراف وعلى المستوى العالمي. نعم، اليوم خامس ايام الكوب 22 زكريا، بكل تاكيد يعني يوميا لقاءات، يوميا يعني اهتمامات يعني بالتواصل مع الناس اللي عندهم التجربه والناس اللي عندهم خبره. اكيد في الايام قبل الكوب كاع بدينا بون كونفيرونس محاضره في الجامعه القاضي عياض على مستوى الشباب الكويدوس، والان دابا افتتاح
الكوب 22. كنتواصلوا مع ناس اخرين، كنشاركوا في عده لقاءات وكنكتسبوا معارف جديده في هذه الايام هذه. نعم، وبطبيعه الحال يعني شراكات مستقبليه علاش لا، يعني اللي يديرها النادي مع جمعيات وطنيه بطبيعه الحال من اجل المساهمه في التاهيل ديال العنصر البشري اللي يشتغل على التنميه المستدامه. يونس، نعم جوستومون حنا قبل اللقاء ديالكم كنا كنتواصلوا مع اخوان الشبكه الافريقيه للتنميه المستدامه. كنا كنشوفوا معاهم لا بوسيبيليتي نخرطوا معاهم في هذه الشبكه هذه الافريقيه اللي هي جد مهمه، خصوصا المغرب كي يسعى لتنميه روابط التعاون مع الدول الافريقيه، وحنايا نفس النهج هنايا كنحاولوا نتفتحوا على الكوبيراسيون، يعني يكون واحد النوع تعاون جنوب. وفي هذا الاطار هذا ان شاء الله باش نحاولوا نعملوا دي بارتنير يعني افريكان امبورطون. وكم قلت لكم بان حنا دابا نسي اوفير على الميديتيراني، مي اوسي خصنا نفتحوا على لافريك باسكو هي سي لا فيتور. نعم، الاهتمام بالجامعه يعني بالطلبه الجامعيين كتشتغلوا معاهم يونس. نعم جوستومون الحمد لله في لاكو 22 التقينا بمديره الجامعه العالميه للرباط l'UR دو غابا مدام بناني. هي فتحت الابواب ديالها و il nous attend pour faire ان شاء الله un futur partenariat avec elle. حيت حنا عندنا واحد المشروع جد مهم ورائد في لا ريجيون دو طنجة سطوان الحسيمه، هو لا كونستركسيون د واحد سونتر دينوفاسيون اي دو ديفلوبمون دو كومبيتونس اللي باش يكون فيه كاع لي ميتي كاملين، باش يكون فيه ان بول انوفاسيون مختص فيه باش يكون فيه لي بيبينير دونتربريز، لي étudiants et les enseignants chercheurs et les experts internationaux qui vont venir animer les laboratoires et les plateformes technologiques qui seront sur ce centre là. نعم، هادو ابداعات ديال الشباب، هذا مجهود اليوم ديال الشباب في المغرب الان اللي عنده الطموح ديال تحقيق الذات وديال انه نشوفوا المستقبل بطبيعه الحال في اطار تنميه مستدامه. استقرار. نعم، هذا هو الهدف ديالنا حنايا، هما هاد الجينيراسيون لا نوفيل جينيراسيون اللي هي دائما كتكون نورمالمون اون جينيراسيون جون، كنحاولوا نيديكوها ونعلموها لي نوفيل كومبيتونس نيسيسير باش هما يقدروا ينفعوا المجتمع ديالهم والمحيط ديالهم، لكن اما وطنيا واما ويظهروا بواحد ليماج او نيفو انترناسيونال ونفتخروا بهم كمغاربه ان شاء الله. تبارك الله عليك سيونس، يعني حنا تنفتخروا ايضا يعني بالكفاءه ديالكم، وتنفتخروا ايضا يعني انه تلقاو شباب فعلا عندهم افكار متجدده. شكرا يونس قروق، رئيس نادي الرواد لتنميه مهارات الحياه، وحظ سعيد موفق ان شاء الله. السي زكريا الرحالي رئيس قسم البيئه والتنميه المستدامه، مهندس في المجال البيئي، واللي تيحاول ما يمكن انه يكون حاضر في العمل الجمعوي. تبارك الله عليكم. ناخذ فاصل غنائي. تحيه لكم من زميلي عبد الجليل بونهار في الهندسه الاذاعيه. شكرا لك ايضا صديق عبد الرزاق عصامي في الاخراج. ناخذ فاصل غنائي ونستقبلوا بعد قليل مجموعه من الطلبه من الجامعيين، فريق طاقه المستقبل بالكليه متعدده التخصصات التطبيقيه بمدينه طنجه. فاصل ونعود.